نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا. أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. قال الإمام البغوي رحمه الله تعالى: قوله عز وجل: ربكم الذي يزجي لكم الفلك، أي يسوق ويجري لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله لتطلبوا من رزقه إنه كان بكم رحيما. وإذا مسكم الضر، الشدة وخوف الغرق، في البحر ضل أي بطل وسقط من تدعون من الآلهة إلا إياه، إلا الله، فلم تجدوا مغيثا غيره وسواه. فلما نجاكم أجاب دعاءكم وأنجاكم من هول البحر وأخرجكم إلى البر أعرضتم عن الإيمان والإخلاص والطاعة كفرا منكم لنعمه، وكان الإنسان كفورا. أفأمنتم بعد ذلك أن يخسف بكم، يغور بكم جانب البر ناحية البر وهي الأرض، أو يرسل عليكم حاصبا، أي يمطر عليكم حجارة من السماء كما أمطر على قوم لوط. وقال أبو عبيدة والقتيبي: الحاصب الريح التي ترمي بالحصباء، وهي الحصى الصغار. ثم لا تجدوا لكم وكيلا. قال قتادة مانعا: أم أمنتم أن يعيدكم فيه، يعني في البحر، تارة مرة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح. قال ابن عباس: أي عاصفا، وهي الريح الشديدة. قال أبو عبيدة: هي الريح التي تقصف كل شيء، أي تدقه وتحطمه. وقال القتيبي: هي التي تقصف الشجر، أي تكسره فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا، ناصرا ولا ثائرا. وتبيع بمعنى تابع، أي تابعا مطالبا بالثأر. وقيل: من يتبعنا بالإنكار. قرأ ابن كثير وأبو عمرو: أن نخسف ونرسل ونعيدكم، فنرسل فنغرقكم بالنون فيهن لقوله علينا. وقرأ الآخرون بالياء لقوله إلا إياه. قرأ أبو جعفر ويعقوب: فتغرقكم بالتاء، يعني الريح. قوله عز وجل: ثم لا تجد لكم عن النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تعالى: ربكم الذي يجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. يمتن الله تعالى على عباده بتسخيره وتسييره الفلك على ظهر البحار ليسعى الناس في مصالحهم
من التنقل عبر هذه الفلك ونقل البضائع والأثقال على هذه السفن التي تمخر عباب البحر منة من ربنا عظيمة وآية من آياته عجيبة، كما قال تعالى: ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور أو يوبقهن بما كسبوا ويعفو عن كثير. وقال جل ذكره: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. وقال تعالى: الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. وقال تعالى: وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وقال تعالى: ألم ترى أن الفلك تجري في البحر بنعمة الله ليريكم من آياته إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. وقال تعالى: الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون، إلى غير ذلك من الآيات. وقوله جل في علاه يزجي، الإزجاء في اللغة السوق، سوقا رقيقا رفيقا. ومنه قوله تعالى: ألم ترى أن الله يزجي سحابا ثم يؤلف بينه ثم يجعله ركاما فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء من جبال فيها من برد فيصيب به من يشاء ويصرفه عمن يشاء يكاد سنا برقه يذهب بالأبصار يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. قال الزجاج: زجيت الشيء أي قدمته وسقته. وقال الشاعر: يا أيها الراكب المزجي مطيته سائل بني أسد ما هذه الصور. وقال آخر: عودا تزجي خلفها أطفالها. فالإزجاء هو السوق برفق. الله عز وجل يمتن على عباده بأنه يسوق هذه الفلك في البحار سوقا لطيفا حتى يمضي الناس في مصالحهم ومنافعهم. وكذلك جاء في معنى الإزجاء قول الله عز وجل: وجئنا ببضاعة مزجاة. والبضاعة المزجاة هي الرديئة التي يحتاج البائع أن يدفعها دفعا رفيقا إلى المشتري لعله يقتنع بها فيشتريها. والفلك هي جمع لا مفرد له، والمقصود ما يركب عليه في البحر من السفن الصغيرة والكبيرة. والبحر هو مجمع الماء الكثير من البحار الكبيرة والصغيرة. البحار الكبيرة العميقة وهي ما تسمى بالمحيطات، أو البحار التي دون ذلك، أو الخلجان، كلها يدخل فيها اسم البحر. حتى الأنهار التي تجري
ويركب الناس فيها كذلك داخلة في هذا، فإن من الأنهار من تركبه السفن وتمضي عليه. وقوله عز وجل لتبتغوا من فضله، الابتغاء هو الطلب الجازم للشيء، وقوله من فضله يعني من الرزق الذي كتبه الله عز وجل، وهذا الرزق يحصل بعبور هذه البحار، إما بنقل البضائع أو بنقل الناس ينتقلوا من جهة إلى جهة، أو صيد الأسماك، أو استخراج اللؤلؤ، كل هذا من منافع البحار. وقوله جل وعلا إنه كان بكم رحيما تعليل لما تقدم، يعني إن السبب المقتضي لهذا التسخير العجيب هو رحمة الرب الكريم سبحانه بالعباد لينالوا مصالحهم من البحر، وإلا لو لم ييسر الله البحر ولم يسهل ذلك لما استطاع أحد من الاقتراب منه فضلا عن ركوبه. ثم قال تعالى وإذا مسكم الضر ضل من تدعون إلا إياه وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. لما ذكر سبحانه امتنانه على عباده بتسخيره البحر لركوبه والانتفاع منه، بين حالا من أحوال البحر قد تمر على من يركبه، وهو هيجان البحر واضطرابه، فيهيج بالأمواج العاتية التي تعلو علوا شديد شاهقا حتى تكون كالجبال، كما وصف الله سفينة نوح عليه السلام التي نجاه الله بها ومن معه، فقال جل وعلا وهي تجري بهم في موج كالجبال. ومن رأى البحر وهو يتلاطم رأى هذه الأمواج العاتية العجيبة، هذا يرى في عمق البحر ما لا يكاد يرى في الساحل، والآن أتت به التصوير وكذا أتي به. فهيجان البحر واغتلامه مخيف جدا. ولما كانت هذه السورة سورة الإسراء سورة مكية يخاطب الله عز وجل بها المشركين، كما سبق معنا في الدروس الماضية أنها من السور التي من أوائل السور المكية، بين الله عز وجل حالهم في مثل هذه المواقف العصيبة الشديدة، حين تتلاطم الأمواج فتكون كالجبال، وتصبح السفن والفلك كالريشة يقلبها الهواء العاصف يمنة ويسرة، ويشتد الضر على ركابها. هنا كان المشركون الأوائل يعلمون أن الذي ينجيهم هو الله وحده سبحانه لا غيره من ما يعبدون من الأصنام والأوثان، فينقطع تعلقهم بكل معبوداتهم إلا بالله سبحانه، فيخلصون له الدعاء فينجيهم سبحانه، كما قال تعالى فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. وقال جل وعلا هو الذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين
لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين. فلما نجاهم إذا هم يبغون في الأرض بغير الحق يا أيها الناس إنما بغيكم على أنفسكم متاع الحياة الدنيا ثم إلينا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون. وقوله تعالى قل من ينجيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تضرعا وخيفة لئن أنجانا من هذه لنكونن من الشاكرين قل الله ينجيكم منها ومن كل كرب ثم أنتم تشركون. وقوله تعالى وإذا غشيهم موج كالظلل دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر فمنهم مقتصد وما يجحد بآياتنا إلا كل ختار كفور. ولا شك أن الله جل وعلا يذم حال المشركين الذين يخلصون له في أوقات الشدة والضيق، فإذا انفرج أمرهم وزالت كربتهم رجعوا إلى شركهم وتعلقهم بهذه الأصنام والمعبودات التي لا تنفع ولا تضر. فهذه حال مذمومة يذمها الله عز وجل، لكن أذم منها حالا ومآلا من يشرك بالله في شدته وكربته أعظم من شركه في رخائه ويسره، فيدعو عليا أو حسينا أو البدوي أو غيرهم عند الشدائد. لذا قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله إن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين، لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة، ومشرك زماننا شركهم دائما في الرخاء والشدة. نعم، والدليل قوله تعالى فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين فلما نجاهم إلى البر إذا هم يشركون. ليس جهلا بل لضلالهم، ولأنهم سمعوا وقابلوا أقوال من يضلهم من هؤلاء الذين يضلونهم بغير علم ويهدونهم إلى طريق الشرك والغواية. وقال العلامة الشيخ الشنقيطي رحمه الله في تفسيره عند تفسير هذه الآية قال رحمه الله تنبيه: لا يخفى على الناظر في هذه الآية الكريمة أن الله ذم الكفار وعابهم بأنهم في وقت الشدائد والأهوال خاصة يخلصون العبادة له وحده ولا يصرفون شيئا من حقه لمخلوق، وفي وقت الأمن والعافية يشركون به غيره في حقوقه الواجبة له وحده التي هي عبادته وحده في جميع أنواع العبادة. ويعلم من ذلك أن بعض جهلة المتسمين باسم الإسلام أسوأ حالا من عبدة الأوثان، فإنهم إذا دهمتهم الشدائد وغشيتهم الأهوال والكروب التجأوا إلى غير الله ممن يعتقدون فيه الصلاح في الوقت الذي يخلص فيه الكفار العبادة لله، مع أن الله عز وجل أوضح في غير موضع أن إجابة المضطر وإن جاءه من الكرب من حقوقه التي لا يشاركها فيه غيره. ومن أوضح الأدلة في ذلك قوله تعالى في سورة النمل: أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. فتراه جل وعلا في هذه الآيات الكريمات جعل إجابة المضطر إذا دعاه وكشف السوء عنه من حقه الخاص الذي لا يشارك فيه أحد، كخلقه السماوات والأرض وإنزاله الماء من السماء وإنباته به الشجر وجعله الأرض قرارا وجعله خلالها أنهارا وجعله لها رواسي وجعله بين البحرين حاجزا إلى آخر ما ذكر في هذه الآيات من غرائب صنعه وعجائبه الذي لا يشاركه فيها أحد سبحانه وتعالى عن ذلك علوا كبيرا. وهذا الذي ذكره الله عز وجل في هذه الآيات الكريمات كان سبب إسلام عكرمة ابن أبي جهل رضي الله عنه، فإنه معلوم أنه كانت عداوته عظيمة للإسلام، فلما فتح الله عز وجل على نبيه مكة هرب وخرج من مكة هاربا وذهب إلى أرض اليمن ومن ثم إلى بلاد الحبشة وركب البحر. فلما ركب البحر جاءتهم ريح عاصف، فقال القوم بعضهم لبعض إنه لا يغني عنكم إلا أن تدعوا الله وحده. فقال عكرمة رضي الله عنه في نفسه والله إن كان لا ينفع في البحر غيره فإنه لا ينفع في البر غيره. شوف كيف قال والله إن كان لا ينفع في البحر غيره فإنه لا ينفع في البر غيره. اللهم لك علي عهد لئن أخرجتني منه، يعني من البحر ومن الشدة التي هو فيه، لأذهبن فلا أضعن يدي في يد محمد صلى الله عليه وسلم فلا أجدنه رؤوفا رحيما. فخرجوا من البحر فخرج إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسلم وحسن إسلامه رضي الله عنه. فهذه الحال التي عليها كثير من المنتسبين إلى الإسلام كما قال الشيخ الشنقيطي رحمه الله، وكما قال الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، من أنهم في حال الشدة يدعون غير الله، كما تسمعون ونسمع كثيرا ممن يدعو عليا يا علي، أو يدعو حسينا، أو يدعو البدوي، أو يدعو الأولياء، أو مثل ذلك. فإن هذا من المحزن أن يكون المسلمون الذين يتسمون بالإسلام وينتسبون إليه هم أعظم شرك من شرك الأوائل الذين بعث إليهم النبي صلى الله عليه وسلم. فهذا يدل على الغربة وعلى الغواية التي حصلت من هؤلاء الذين زينوا لهؤلاء الجهلة هذا الطريق من الاستغاثة بالمخلوقين ودعائهم من دون الله عز وجل. وهذا الأمر ينبغي أن يحذر منه الناس خاصة طلبة العلم، وينبه غيرهم بأن هذا الأمر والتعلق بغير الله عز وجل ودعاءه هذا من أعظم الضلال والغواية والشرك بالله عز وجل. والدعاء لا يجوز إلا أن يدعى غير الله عز وجل. فالله عز وجل قال في كتابه وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. تسمى الدعاء عبادة. وقوله جل وعلا وإذا مسكم الضر هنا المقصود أصابكم الخوف الشديد من الغرق الذي قد عاينتموه ورأيتموه، فغاب دعاؤكم
قوله ضل من تدعون إلا إياه أي غاب دعاؤكم عن الأوثان والأصنام من دون الله عز وجل. في هذه الآية وصف حال المشركين بأنهم في حال الشدة تغيب عنهم معبوداتهم التي يعبدونها من دون الله ويتوجهون إلى الله بالإخلاص. فقوله ضل من تدعون إلا إياه يعني ذهب وزال ولم يبقى إلا الله سبحانه وتعالى. ويقال ضل الماء في اللبن إذا غاب وانمزج، إذا صبيت الماء على اللبن فضل يعني غاب، فمعنى ضل من تدعون إلا إياه أي غاب وذهب واضمحل. وقوله جل وعلا فلما نجاكم إلى البر أعرضتم، يعني أعرضتم عن الإخلاص لله عز وجل وعدتم إلى كفركم وشرككم، وكان الإنسان كفورا، يعني أن هذا من طبع الإنسان. وقد سبق معنا توضيح ذلك أن الله عز وجل إذا ذكر الإنسان فإنه يذكره يعني بطبعه وحاله، كما قال تعالى وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. وقال تعالى وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر فذو دعاء عريض. وكما قال جل وعلا خلق الإنسان هلوعا إذا مسه الشر جزوعا وإذا مسه الخير منوعا إلا المصلين، يعني أن هذا الوصف في الإنسان طبع قائم به، لكن إذا آمن واستقام واستجاب لأمر الله فإن الله عز وجل يهذب هذا الطبع ويزيل عنه هذا. لذلك قال الله عز وجل إلا المصلين، فاستثنى المصلين لأنها تهذبت طباعهم وتغيرت. فمن طبع الإنسان أنه كفور، وكان الإنسان كفورا. ثم قال جل وعلا أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. يبين الله تعالى في هذه الآيات ضعف عقول الكافرين حين يكفرون ويشركون إذا نجاهم الله عز وجل من البحر والغرق وخرجوا يمشون في البر أيحسبون أن قدرة الله لا تنالهم؟ فالله خالق البر والبحر، فالله سبحانه يهلك في البر كما يهلك في البحر، كما قال عكرمة إن كان لا ينجي في البحر غيره فكذلك لا ينجي في البر غيره. إذا قال سبحانه ناعيا عليهم جهلهم وكفرهم وظنهم بالله السوء أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر، فهذا خسف يقع تحت الأرجل، كما قال تعالى قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. يعني قدرة الله على الإنسان عظيمة، قدرة الله عظيمة، فيقع من تحت الأرجل الخسف. فما أقرب الأمر وما أقدر الله عز وجل على خلقه وعلى عباده. فيقول جل وعلا قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم. وكما قال تعالى أأمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير. وقوله تعالى وقوله تعالى فأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. والخسف هو انقلاب ظاهر الأرض في باطنها
كما يقع عندما تتزلزل الأرض في الزلازل، نسأل الله العافية، تمور الأرض وتنخسف، فيحصل أن ظاهر الأرض يدخل في باطنها. يقال بئر خسيف إذا انهدم أصلها ودخل ظاهرها على باطنها، وعين خاسف أي غائرة. ويقال عن الشمس خسفت الشمس أو كسفت الشمس وخسف القمر، أو خسفت الشمس، يقال هذا المعنى خسف وكسف. يقال للشمس كسفت وللقمر خسف، أو يقال لكل واحد منهما كسف وخسف. فيقال أن الكسوف والخسوف من الألفاظ التي إذا اجتمعتا افترقتا، وإذا افترقتا اجتمعتا. فالكسوف والخسوف يعبر عن الشمس والقمر، لكن إذا اجتمع يقال كسفت الشمس وخسف القمر. ومعنى الكسوف في الشمس هو أنه يغيب وينقلب ضوءها إلى الظلام والظلمة. وقوله عز وجل حاصبا، الحاصب هو المطر مع الريح الشديدة التي تقذف بالحجارة، وكذلك أيضا البرد، فيكون فيها حجارة من الحصباء وفيها برد ومطر، فيسمى حاصب. فهي ريح شديدة ترمي بالحجر حصباء وترمي بالبرد. ومنه قول الشاعر: مستقبلين شمال الشام تضربنا بحاصب كنديف القطن منثور. وقد عذب الله عز وجل أقواما بالحاصب، كما قال تعالى: فكلا أخذنا بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وهو من العذاب الذي عذب الله به قوم لوط، كما قال تعالى: إنا أرسلنا عليهم حاصبا إلا آل لوط نجيناهم بسحر. وقوله تعالى: ثم لا تجدوا لكم وكيلا، الوكيل هو الموكل له القيام بالمدافعة عن موكله، أي لا تجدوا لأنفسكم من يدافع عنكم أو يجادل عنكم. وقوله عز وجل: أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيعذبكم فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. أي هل كنتم آمنين أن يعيدكم الله في هذا البحر الذي نجوتم منه بقدرة الله عز وجل، فتكون فيه نهايتكم بأن يرسل الله عليكم ريحا قاصفا فتعيدكم هذه الريح إلى البحر؟ أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. قال ابن عباس رضي الله عنهما: القاصف هي الريح البحار التي تكسر المراكب وتغرقها. قيل القاصف والعاصف. القاصف هو التي تكسر الأشياء كالتي يحصل فيها التكسير من الأشجار وغيرها، والعاصف الذي لا يحصل فيها تكسير. قيل هذا الفرق بين العاصف والقاصف. وقوله فيغرقكم بما كفرتم، الباء هنا بما كفرتم السببية، يعني بسبب كفركم وعصيانكم،
ثم لا تجدوا لكم به علينا تبيعا. التبيع هنا فعيل، تبيعا فعيلا بمعنى فاعل، أي تابع. لا تجدوا تابعا يطلب بثأركم. وكل مطالب بدين أو ثأر أو غير ذلك تسميه العرب تبيعا. ومنه قول الشاعر: تلوذ ثعالب الشرفين منها كما لاذ الغريم من التبيع، أي كعياذ المدين من صاحب الدين الذي يطالبه بغرمه منه. قال ابن عباس رضي الله عنهما: تبيعا أي نصيرا. وقال مجاهد: نصيرا ثائرا، يعني يثأر لكم. فهذه الآيات التي ذكرها الله عز وجل في هذه السورة الكريمة هي في أصلها امتنان على المؤمنين وعلى عباد الله أجمعين، وعيب على الكافرين المشركين، وبيان قدرة الله على الناس أجمعين في أن الله عز وجل قادر على أن يوقع على البشر الهلاك في كل لحظة. فالناس يا إخواني في هذه الحياة هم متعرضون للهلاك والموت في كل ثانية، لولا أن الله عز وجل يحفظهم ويرعاهم. حتى الكفار يكونون بحفظ الله عز وجل. ولذلك الله عز وجل قال في كتابه في شأن هذا الحفظ: له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. قال ابن عباس رضي الله عنهما: فإذا جاء القدر، يعني جاء الأجل، أسلمته الملائكة. فملائكة الله عز وجل تحفظ الناس أجمعين، وإلا فهم في عرضة للهلاك في كل لحظة. والله عز وجل يعيب على الكافرين أنهم يحسبون أن هلاكهم يكون فقط في البحر أو في الشدة، فالهلاك يكون في كل الأحوال، في البر والبحر. حتى ولو كان الإنسان في البروج المشيدة لأدركه الهلاك، كما قال الله عز وجل: ولو كنتم في بروج مشيدة. فالموت والهلاك إذا أراده الله بالإنسان فإنه يقع، ويحفظ الله عز وجل عباده إذا لم يرد لهم أو لم يحضر أجلهم، وتحفظهم الملائكة. له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من أمر الله. فعاب الله عز وجل، فامتن الله عز وجل على المؤمنين على عباده أجمعين بأن سخر لهم البحر، بقوله تعالى: ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله وإنه كان بكم رحيما. ثم عاب على الكافرين والمشركين: وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر عرضتم وكان الإنسان كفورا. ثم بين أن الله عز وجل قدرته عظيمة على الخلق في كل حين وفي كل حال وفي كل مكان، فقال: أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا. ثم بعد ذلك بين ما أكرم الله به العنصر البشري الآدمي من الكرامة، فقال: ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. ونقف على هذه الآية، والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.